جزاء الصدق. كاننا يعيش في قرية صغيرة فتى يدعى أحمد، كان فقيرا ولكنه صادق وأمين. كان يعمل كل يوم في متجر صغير ويرضى بما قسم الله له. وفي يوم من الأيام وأثناء تنظيف المتجر وجد أحمد كيسا فيه قطعا من الذهب. خطر في باله أن يخفيه فلا أحد يراه، ولكنه تذكر أن الله يراه في كل حال، فقال في نفسه: إن الله معي ويراني. فذهب سريعا إلى صاحب المتجر وسلمه الكيس. فتعجب صاحب المتجر وفرح وقال: هذا الكيس لمسافر كان قلقا جدا وقد أحسنت صنعا. وبعد قليل جاء ذلك المسافر، فلما وجد أمانته بكى فرحا ودعا لأحمد من قلبه. وزاد صاحب المتجر أجر أحمد، وحمد أحمد الله وقال في قلبه: إن الصدق لا يضيع أبدا. العبرة: الصدق والأمانة سبيل النجاح في الدنيا والآخرة.